مرحبا. أكيد أغلبية الشعب العراقي ماكل مرقة البانية، وهي تقريبا أشهر أكلة بالعراق وتعتبر حبيبة الملايين. وحتى إذا ما ماكلها يجوز سامع بيها، وإذا ما سامع بيها فتفضل اطلع برا لأن أنت مو عراقي. هوب ترى الشاقة ايش بيقدر نعوف الشقة ونسولف عن مرقة البانية أو عن أضرار ثريد البانية اللي العراقيين طايحين بيه دوسة ونص، واليوم راح أفتح عيون العراقيين على هاي الأكلة الخطيرة. يا زمن العجايب الصدق فيك غايب. وشيت وقتك. طبعا يا ولد مطرة الدنيا وبهيجي حالة لازم نصلي على الحبيب محمد ونطق لنا ركعتين لوجه الله ونعيد السبحة 7 مرات. اكيد يا ولد المطر لاص الوضعية، فخلي نعوف مرقة البانية للغداء ونقضي الماسحة ونروح نلزم واجب يم الباب. ومع طول الجو ممطر والاجواء فيري نايس، خلي اسولف لكم شوية عن المطر وايش راح يقدم للشعب العراقي من خدمات. طبعا المطر هو عبارة عن مي ينزل من السماء. انت بتتكلم جد؟ مات. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. يا جماعة باختصار من تمطر بالعراق الناس ينقسمون 3 أقسام. القسم الأول اللي يظل يركض بالشارع وعايش اللحظة ومسوي لنفسه أجواء رومانسية، عادة ما يكون عمر هذا الشخص بين 5 إلى 10 سنوات، ومن يرجع للبيت ياخذ له كتلة مرتبة من الوالدة. والقسم الثاني يظل يطقطق صور ويسوي بث مباشر وتشوفونه جاي تمطر يمنه، ويجي نوع نفسه من تمطر يروح يلف راسه وينام وما يدري جاي يصير بالدنيا. والقسم الثالث اللي كاظ ما صحته ولازم واجب يم الباب، خاف يداهمهم المي للبيت. طبعا هاي اذا نزل ثلج بالعراق فتصير معجزة عند العراقيين. وغريب الدار ينزل فيديو بعنوان شاهد غيرة الثلج العراقي. لا هاي صدق سوى فيديو. اوكي. المهم نرجع نمسلك على المطر. واول ما تبدي تمطر راح تبدي ترعد. صراحة يا جماعة هاي الساعة قد تجي تقعد الميت من قبره. طبعا العراقي ما يحتاج يطلع حتى يشوف المطر، بالعكس المطر يجي للبيت وما يحس الا السقف مقلوب شلال والمجاري طاقة والمي تارس البيت كله. اكيد هاي نعمة من رب العالمين. اي بدل ما يروح للنهر، النهر يجي يمك وتظل مطوف 24 ساعة. يا العراقيين. العراق بهيك حالة راح يصير البندقية والاجواء تصير لوز. وبعد ما تخلص من تنظيف المي بالبيت راح تيجي تشغل التلفزيون، راح تلاقي الاشارة مقطوعة. هاي بحالة اذا اكو كهرباء. تقعد تريد تكنك تلقى النت مقطوع ومقفولة بوجهك من كل الجهات. تقول يوم القيامة مو زخة مطر، ذلك تنجبر تقعد بالبيت وتنشب. وهيك اجواء تقريبا تصير بالعراق كله، خاصة بالمحافظات الجنوبية اللي بيها عز النفق. بغداد عود هي العاصمة ومطوفة 24 ساعة، والناس طلعت مظاهرات وتكتلت بالشوارع، بس كالعادة الحكومة مطنشة. الله يطيح حظك يا امريكا. الحل شنو؟ غريب الدار. الحل الاول انه ندعو الرئيس الكوري كيم جونغ يضربنا نووي يصمت به العراق صمت مثل ما صمتت اليابان، وعسى ولعل يتغير حالنا ونصير كوكب مثل اليابان. انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي. انت جبت المعلومات دي منين؟ بس للعلم العراق كوكب وبشهادة غريب الدار. الحل الثاني نقدر نستفاد من الطوفان اللي بالمحافظات عن طريق نقل المي نهر دجلة والفرات، وبهيجي حالة راح يزيد منسوب المي ونقدر نولد تيار كهربائي منه، اي بين قوسين نضرب عصفورين بحجر. اما الانترنت فلازم نوقف بالسطح ونباوع على السما وننتظر شو وقت تخلص ستار لينك الاقمار الصناعية مالتها، ونخلص من كل هاي المشاكل اللي تطلع عنا من ورا زخة مطر صغيرة. بس بالنهاية يظل المطر خير، والعراق ما شاء الله غرقان بالخير. وبالنهاية الله يساعد العراقيين على الأيام الجاية. طفي الكاميرا.